يعني. والله اني احب الشعر مال كاك عرب وربي. كاك عرب هو كردي عربي، كردي كردي بالنكهة معرب. العربية. في عركة ترى، واحد يمي. يعني صوتك حلو بس بالبوبجي مو ضعيف. اكو هناك دكتور. وينك مصطفى؟ مصطفى. نعم أيها الكردي، أنا لديك. وينك مكشة؟ يلا جات. ولك ترى اللي يعشق التمة يعني يعشق التشريد. ايه ايه. ترى اللي يعشق التمة يعشق التشريب على الباقلة لازم يحط فرقاعة. شجاك تخبلت تاكل بصل بنص الليل، مو تدري البصل بالليل طرقاعة. طرقاعة. ولك أكلت مرقة شجر من غلا البيذنجان، ومؤت على الطماطة تصير لجاعة. لجاعة. وقت يا ابو كرش تضحك على الباتشات، الطلش سوالك وما تاكل كراعه. لك الله، لك عاد، لك كفو. الزوري الناعم مش محلاته بالتقلاه. بالتقلاه. وبسنسولة تقرط بيه بالربع ساعة. بالربع ساعة. يا ناكر بعد فضل البتيء تنساه، حتى نقول هذا تخيرت أطباعه. أطباعه.